راه شحال هادي باش خوات ليا البوطه، شحال باش خوات ليا البوطه وعمرتها وما رديتش، كنت كنطيبها في الصغيره. ما عنديش دابا حتى باش نحلها، ما كاينش. انا غادي نحاول. الكسكسو كنت بغيت نطيبو البارح، ولكن راكم عارفين جيت معطله، ما بقاش الوقت ديالو، يعني حتى العشيه. قلت نديرو اليوم، غادي نطيبو دغيا، نزرب عليه باش نمشي في العشية للجوطيه، يعني يوم السبت. غادي نحاول هذا الفيديو هذا ما نديرش فيه الصوت مركب بزاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. كنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الحنينه والزوينه، وشكرا لكم على الدعاء اللي كتدعيو معايا ولكم بالمثل. بديت معاكم الفيديو من البوطه وقبل ما نبدا الكسكسو، فمرحبا بكم في هذا الفيديو وشكرا لكم من الوقت ديالكم اللي كتعطيوني وراه يخطيكم. هكا هكا، بعد مرات كنلوي بالمقلوب هكا. ايوا صافي، هاي اللي كتزلق. نشوف نجرب دابا. هذه كنت غسلت هذيك المره، هذه حكيتها مزيان في الشيشه. راكم عارفين دائما كتوسخ هاد البلاصة هادي، هاد الطبيله ديال هادي. اللي اختي هكذا. déjà قليت هذا، راه خلطت الدجاج مع شوية ديال اللحم، درت طريف ديال اللحم وجوج طروفه ديال الدجاج. المهم دابا هنا راني قليت. المهم الطريقة ديالي غادي نشارك معكم الطريقة ديالي. درت خرقوم، بزار، سكينجبير والملح والزيت، مطيشه مقطعه والبصله مقطعه، وشحرت كلشي. غنوريكم الطريقة ديالي، كل واحد الطريقة ديالو. كلكم انا عارفاكم اختي كتعرفوا طيبوا، ولكن بغيت نشارك معكم الطريقة ديالي اللي عجباتكم. ولكن الطريقة كلشي كيدير بحالها، غير الذوق كيختلف وصافي، كل واحد وعنده بنه خاصة ديالو. غنوريكم على الطريقة ديالي المتواضعة ديال ساهله ديال الناس الدراوش، ماشي زعما شي حاجة grave، شي حاجه زعما كاين مختلفة بزاف. ايمي زوينة يا اختي. المهم هنايا راه هذا راه تقليت، واخا déjà شوية مقلي، زدت واحد شوية ودرت الماء يطيب هنايا باش نروي. ضروري خصو يكون الماء طايب. المهم راه سخن، ماشي حتى يغلي، ولكن بعدا غير يسخن، يسخن مزيان. صافي غادي ندير الماء دابا. او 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 سخون يا اختي. هنا غادي نسجل الصوت لان كاين واحد الصداع في الشرجم مع حدانا، ما عرفت وقيله نجار ولا ما عرفت. المهم عنده داكشي ديال الخشب. هي هذيك. غادي ندير داك الماء اللي سخن وغادي ندير اللفت وخيزو. غادي نخليهم غير شي نص، غير ما دخلوا، غير بين ما دخلهم الطياب واحد شوية باش غادي ندير الخضرة الثانية. وانا راه غادي نطيب. الخضرة واللحم في الكوكوط، ولكن الفوره ديال الكسكسو غادي نفورو في البرمة، ما كياخذش ليا الوقت عن تجربه. ملي كندير هكا دغيا داكشي كيوجد، ما كنبقاش كل مرة نقلب نهز نقلب، صافي كنسد على كلشي. المرقه كتختار وكتجي زوينة في الكوكوط احسن من البرمة، وحتى البرمة كذلك، غير هو البرمة كيخصك تبقاي تحلي وتحيدي تحلي باش تشوفي واش طاب، عاد عاوتاني تردي. انا كتجيني بعدا هاد الطريقة اسهل كاع. الصداع ديال الماكينة والصداع ديال الشراجم. المهم صاحبتي هذه 160 ريال، 8 دراهم ديال الكسكسو رقيق. قضي باش ما كان ماشي ضروري دير ماشي ضروري الديكور اللي كان ديري، المهم تكون على حاجة مقيده. جبت كاسرونه ديال الماء، زعما انا كنعلمكم ديروا الكسكسو. زعما ناري ما عمرني ما كنت مقاده في حياتي نمشي كلي مشى قلبه، حول ولا قوة الا بالله. وصافي الصداع ديال الماكينة، غادي نسد الباب. ولكن البنات انا جابوا لي عرام ديال الحوايج، خلا الله وصافي. حيت باقي خصني نهز داك التليفون، ما فهمتش اختي غير قصيرة قزميه انا ولا شنو طويلة، ما فهمتش. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ شكرا لكم على التعاليق ديالكم البارح، الله يخطيكم وبارك الله فيكم. شكرا لكم بزاف. بغيت نوريكم كسكسو ساعة وجهي هو اللي كيبان. واش اخباركم؟ ايوا هادشي اللي انا كنرشوها بالماء، ما كنديرش ليه الزيت، كنرشو بالماء ولكن كنشبعو مزيان باش ما كنوحلش فيه، باش ما كنوحلش فيه فاش يقولوا لي كنشبعو ما باش ما نوحلش فيه في التفويض، غير كيفرج مرات كيفور صافي. مشكل هادي تتاكل ليا الهضرة، ما عرفت علاش بعد ما كتطلق ليا اللسان. شكرا لكم على التعاليق، والله كنبغي نشكركم بزاف، والدعاوي اللي كتدعوا معايا الله يخطيكم وبارك الله فيكم. وصاحبتي البا عمرانيه فينك؟ لاباس عليك؟ بزاف اللي قالوا لي بكيتينا، سمحوا لي والله العظيم ما قصدي، شوفوا ثقوا بيا، ما كنتش بغيت نبكي، ولكن هذاك الشيء خرج ما حسيتش بيه تخرج. ايوا المهم واحد السيدة كتبات ليا، ما كانش عليك تقولي هذا السر، وهذا متفقه معك من واحد الناحية، ولكن غنقول لك الراي ديالي انا، ما دمت انا الحمد لله ما دايرة حتى شي حاجة خايبة، يعني نقولها. خصو يحشم هذاك الانسان اللي ما تيحشمش، اعزكم الله، هذاك الحيوان هو اللي خصو يحشم، اللي ما كيحترمش العائلة. اما انا ما درت والو، انا ما درت والو، ولكن خاص مزيان الانسان نبينو على الحقيقة ديالو، خصو يتعرف على انه انسان حقير. يعني الا جينا نتسترو باش نبقاو مزيان مع العائلة، وانسان شي حوايج ما خصكش تستري، فهمتوا؟ شي حوايج كنتسترو عليهم، شي حوايج ما كنتستروش عليهم. ايوا هادشي اللي كاين، بغيتكم تفهموني، فهموني يا صاحبتي، فهموني. انا ما دمت انا ما دايرة حتى حاجة خايبة، كنهضر الحمد لله ما دايرة حتى حاجة خايبة، يعني نخبي، لا انا ما عنديش الوجه يعني فين نهضر ولا غنخبي، فهمتوا؟ ما عندي الحمد لله ما دايرة والو. بالعكس كنا كنفضحوا اي شخص حوض الحرام يتفضح، فهمتوا؟ شي حوايج ما خصناش نستروا عليهم، شي حوايج ايه نتستروا باش الشمل ما يتشتتش، ولكن شي حوايج كيبقى واحد الحاجة، كيبقى الكرامة والشرف ديال العائلة، بحال هاد الحوايج ما خصناش نسكتوا عليهم ونديروا بحال ما كاين والو. صاحبتي قريت تعليقك، قلتي لي حاولت يعني تقادي العناوين، انا غنجاوب المهم التعليقات اللي عقلت عليهم، واللي ما عقلتش عليهم سمحوا لي. قلتي لي حاولي تلعبي على العناوين، تعرفي كيفاش، OK عندك الحق، شكرا بزاف الله يخليك، غادا نحاول على حسب مخي، فهمتي؟ انا مخي ماشي مجتهد، مخي ماشي مجتهد. وواحد التعليق، واحد البنت قالت لي انت ظريفة وزوينه، علاش اختي تشديتي؟ واختي تشديت، اختي شنو نقول لك؟ اختي شنو نقول لك؟ خلاصه القول القصة شوية ما عرفتيش، ما عرفتش القصة. انتي مولات الخير، انتي مولات الخير. هذه واحد البنت ناري مشكلة، واحد البنت سولتها قالت لي، قلت لها شحال محكومة؟ قالت لي محكومة قده وقده 25 عام. قلت لها علاش؟ قالت لي انتي مولات الخير قاتله راجلي. انا اختي وقع لي مشكل مع المرحوم. الا كنتي غتشوفي هذا الفيديو، وقع لي مشكل مع راجلي الله يرحمه. يعني بحال تقولي واحد اللحظة اللي كتبغي تحيدي من حداك الخطر باي طريقه، اللي حداك ولادك ناعسين. خفت على ولادي، وانا كنت ديك الساعات كنت كناكل في العصا، حاولت غير نشير حتى طرا اللي طرا. وهذا الشيء اللي كاين صاحبتي ب les détails، راه معاود القصة وما عنديش مشكل فاش نعاود. هادشي كيقدر مادام من الداخل نقيه، ماشي مشكل. هادشي قضاء الله وقدر. انا حتى من بغيت نصايب la carte، حتى خرجت وبغيت نصايب la carte، ويلي ويلي، وحق الله العظيم مشيت نصايب la carte، ملي تعصبت la carte لقيت فيه مشكل، بحال تقولي عكسوه ليا. la carte لقيت فيه مشكل، قلت لهم شوفوا، انا راني خرجت، كانت عندي مده طويلة ديال السجن، قلت لهم بغيت نصايب la carte وهادي وهادي وهادي. رئيس المصلحة هو يسولني، قال لي علاش تشديتي؟ قلت له، عاودت ليه، هو يقول لي هادشي مكتاب بنتي. رئيس المصلحه، لان كيعرف الانسان اللي، فهمتوني، مكتاب، الحاجة اللي هي مكتبه مكتبه. قال لي مكتاب هادشي يا بنتي، وعاملوني مزيان وحق الله العظيم. الصراحة كاين الناس الله يعمرها دار، سواء انت تشوف المقاطعة بعض المرات ماشي كلشي. انا مكتوبة ليا باش جبهتي لقد تم الرفض، لا مشيت بحال هاد داكشي ديال الورق. والله يا اختي ملي كنهضر بحال دابا مثلا السلام عليكم سيدي، انا بغيت نصايب هاد الوثيقه، وبحال اللي عايرتو، كتكون واحد ردة الفعل منهم، كنقول اولا دارت في الاداب. كيفاش انا مكتوب لي في جبهتي لقد تم الرفض، ولكن ما عرفتش علاش بحال تفوسخت باقينا ما عرفتش. ملي مشيت للمقاطعه كلهم كيهضروا معايا زوين وكيرحبوا بيا، والله العظيم. كيشوفوا الانسان مسكين دازت عليه وكيبقى فيهم الانسان. صراحة طحت في ناس مزيانين الله يعمر هذا، ما نكذبش، ربي جاب في طريقي ناس مزيانين. المهم هكايا تبقاي تخوي شوية بشويه. صيفطوا صيفطوا هذا الفيديو شي وحده تكون ما كتعرفش طيب الكسكسو، صيفطوا تقول لكم بالناقص لقيها بحال هكا. وقيل الفيديو غيجي فيه الصداع مع اللي ريحه الكوكو تتصفر شويه، مع انا بغيت نطيبو بسرعة في الحين الموسيقى والتلحين، مع ما فطرتش مزيان وموجده الكسكسو، بغينا نطيب الكسكسو باش في العشية نمشي للجوطيه. نمشي للجوطيه، كتعجبني الجوطيه حيت كنبيع فيها الحوايج. فيا التأتأة، فيا الهضرة بزاف بحال الببغاء ياكو، فيا الهضرة بزاف. هضرات معايا واحد السيدة اليوم عزيزه عليا بزاف، هضرات معايا واحد السيدة عزيزه عليا، قالت لي مسكينه، تحية لواحد المتتبعه حتى هي هضرات معايا، جوج متتبعات متبعيني هضروا معايا في التليفون، والله كيشرفني بزاف، تيقولوا لي عزيزه علينا وما بغاوكش تبكيو، دموعك غاليين، الله يخطيكم يا اطيب الناس، يا ربي تفرحكم كيف ما كتفرحوني وكتصبروني في التعاليق، الله يخطيكم. شوفوا انا راه ماشي بخاطري كنعاود نقول لها ما خاطري، ما شعرتش، عرفتو شنو؟ واو بعض المرات ملي كتبداي تبكي الدموع ما كيبغيوش يحبسوا، كل واحد عنده شي حاجة في قلبه ضارة، حتى واحد مهاني، واللي ما عندوش حتى شي حاجة لهلا يشوفك شي حاجة خايبة، لهلا يشوفك شي حاجة خايبة. هادشي اللي نقول لكم صافي. كنبقى ندير بحال هكايا، كنبقى نرش على الماء حتى تيكثر الكسكسو، صافي كنعرفو، صافي بارك عليه. عينك ميزانك، كتعرفوا داك البرنامج ديال عينك ميزانك، صافي كتبقاي نقطع هاد الخضرة دغيا. هادي راه البطاطا الحلوة غادي نقسمها غير على جوج، هادي غادي نخليها غير هكا باش ما تحلش، هادي غنخليها هكا صافي. هادو غادي نخليهم بحال هكا، حيت déjà قلت لكم غنقطع الساعة لقيت كلشي مقطع. ويلي غادي هادي غنقطعها على جوج بحال هكا، هادي غادي نقطعها غير على جوج صافي. اصلا القرعة بالنسبة للقرعه قلت لكم زدت هذه لقيتها في عطشت فيها من تحت، نقيتها من هنايا باش ما نلوحهاش، نقيتها غير من تحت ولكن باقا مزيانه من الداخل. ها نتوما شوفوا صافي. غادي نستف هادشي كامل في الكوكوط وغادي ندير الكسكسو يفور، والله يجعل البركة. تبان لكم واحد شوية ديال الروينه من الهيه، ضروري اختي مع ملي كتكوني كطيبي شي حاجة، واخا كل حاجة ترجعيها لبلاصتها وكيبقى داك الروينه. المهم هادي normalement هادي خاصني نحكها، ولكن اختي الحكاكه ما عرفتش فين هي. بغيت نطحنها، عكزت على مولينكس، قلت غنعاود ثاني نغسلو كامل، اللهم نقطعها بيديا قلت ياك، ولكن normalement خاصها تكون مطحونه صاحبتي. غادي نحاول. درت واحد شوية د البزار ودرت الربيع بحال هكا مقبط، صافي. ايوا هادشي اللي كاين صاحبتي. حاولت باش ما نديرش لكم بزاف ديال الصوت مسجل وصافي. شنو غندير؟ غادي ندير السمن. ما عرفتش فيا زهايمر، كنسى بزاف. السمن هذا عطاتو لي واحد المتتبعه، قالت لي مسكينه فين ما يتسالى لك السمن، قالت لي مسكينه فين ما يتسالى لك السمن قوليها لي، فين ما يتسالى لك. شوفوا الروينه، شوفوا الروينه هي يا اختي، شوفي شوفوا الروينه شوف. قالت لي مسكينه واحد المتتبعه، حيت هي اللي عطاتني هاد السمن هذا، قالت لي شوف فين ما يتقادى لك عيطي ليا، فين ما يتقادى لك عيطي ليا، وانا باقا ما تقاداش ليا، انا غيدوز ليا شحال هذا. الله يسهل عليها ويسهل عليكم كاملين. صافي غادا نسد سده وحده صافي. شبان لكم هكا احسن؟ غيسهل عليا حتى المونتاج فراسكم، باش بلا ما نبقى نهضر داكشي هكا كيسهل عليا حتى المونتاج. راسي كطاجين سمعتوني هذا. المهم هكا كيسهل عليا حتى المونتاج، هكا مزيان احسن من نهضر فيه، نخلي الصورة ونهضر هكا طبيعي ياك. هو في الحقيقة هكا احسن، غير هو على الصداع داكشي علاش دابا حاولت الماكينة دابا سكتات. انا عرفتوا شحال جابوا د الحوايج، ما بغيتش نوريهم لكم باش ما تخلعوش. نادر ديال الحوايج اللي جابوا ليا من المخيم، كلشي مكرفص، وقلت لهم شوفوا هذا راه مخيم، ما تديوش الحوايج اللي هما نقيين وجداد، و قلت لهم وبيضين، قلت لهم شوفوا المخيم تيكون فيه واحد شوية ديال التمرميد، راكم عارفين بالخصوص افران. جابوا داك الشيء عامر تراب، عامر تراب. درت لهم جوج سوايع، طو غادي يجي غالي. درت لهم جوج سوايع البيضين، القبيه تمرمدين كلشي مرمد، درت لهم جوج سوايع وتيفجافي وحق الله كيسمعوش. غادا نسد دابا، غادا نسد باش غندير البرمة لهيه، ندير البرمة من هنا. التفويره الاولى شوف غنعطيك واحد النصيحة. شوف الا بغيتي تخرجي قبيحة فلفله حارة، تخرجي قبيحة كيف تحطي التفويره بحال هكا الاخرى، خشي يديك لداخل. هادي امي كانت تدري والله ما نكذب عليكم، كانت كتقول لي امي شوفي الا بغيتي تكوني قبيحة حتى وحده ما تغلبك، اللي تخاصمتي معاها شوفي اختي شحال هادي. وكنا نتسابقوا، كنت نخشي يديا في الكسكسو. شوفوا النية اللي كانت شحال هادي، هادي ديال هاكي سنة الحمار وهادي سنة الغزال. التفويرة الثانية لا، هادي التفويرة الأولى، أنا كندير غير جوج تفويرات بس، ما كنزيدش، صافي جوج تفويرات فيهم الكافية، صافي كنبرد القضية. توحشت الرفيسه، الرفيسه بحق بالتريد، انا التريد كنديرو على ال commande وليا ما نديروش، وليا ما نديروش. نسمع ال commande فيه الفلوس نوض نصورو. كنت كندير بيديا، كنت كندير المغرف. شكرا الناس كتقول لي خديري على الخبز واتاي، خديري على الخبز ومعطيشه. بغيت نقول معطيشه البيض، يعني قابل عليك وخا ديري لي درتي. شكرا لكم بزاف، لا واخا هكاك اقتراحاتكم علاش لا، ماشي مشكل. ايوا يا صحاباتي البنات راكم جالسين، عرفتوا شحال جابوا لي ديال الحوايج، شحال جابوا لي ديال الحوايج، نعرف نصفر. سبحان الله البارح بكيت، اليوم صافحه فيا الضحكة. راه انا طبعي بحال هكا، شوفوا انا طبعي بحال هكا كنضحك بزاف، انا كنضحك هكا بعض المرات السعادة لله وصافي. ولكن تفشيت ملي بكيت، حسيت براسي مفشوشه شوية، خالتي نجمع عاوتاني، نجمع ثاني، نجمع الدموع، نجمع ثاني البؤس، نجمع الدموع، نجمع البؤس، ونجمع ثاني الغمة. ولكن المرة الجاية ما غنديرش فيديو، المرة الجاية غادا نمشي للبحر نغوت عوك عوك عباد الله انا سمان. بعدا ما كتسمعوش الصداع، تقولوها لي في التعاليق الا كان الصداع. بعدا بحال الشرجم على قبل البوطه مع كنطيب، راكم عارفين داك البخار. دابا راني نقصت على الكوكوط، الكوكوط كتسربيني دغيا، والبرمه درت فيها شوية د الماء، شوية د الماء اللي باش بلا ما نحيد، راكم عارفين اللحم كيتعطل شوية، بخصوص هذا اللي عندي ما عرفتو ديالاش، ديال الجاموس ولا ديالاش، ديال التمساح، ما عرفتو ديالاش. نقلب باش هكا ونزيد عاوتاني، يعني ما درتوش في يدي بحال ما كاين والو، حاولت ندير ديريش ولكن ما احسن من اليد، هي اللي كتحكم، كتحسي براسك راكي درتي كلشي او درتي الزيت. واحد التعليق قالت كتبات لي البارح، قلت لها قالت لي ما كتخلصيش. دابا راه بزاف كيشوفوا اليوتيوب، كيشوفوا هكا كيقولوا راه كاين شي خلاص، راه وريتك اصاحبتي كيف قلت لك راه بصح. انت كتشوفي 400 درهم اللي تجمعات شهر كامل، وملي كنتخلص يلاه كتكمل ليا 16000 ريال. المهم اللهم هذيك ولا بلاش، اللهم قليل، المهم اللهم هذيك ولا بلاش. شحال نقول قليل ومداوم، الساعة ما مداوماش، على حسب المشاهدة، على حسب المشاهدة. والله الا صاحبتي لا الحقيقة والله راه شوفوا اليوتيوب اللي عنده المشاهدة هو اللي كيتخلص مزيان. واحد شوية ديال زيت العود وغندير البزار، سمعوا مزيان، البزار وزيت العود. دابا غادي ندير البزار، اخر تفويره ديري البزار وزيت العود. المهم ها هو الكسكسو كيف محلول، ها نتوما صافي. دابا غندير التفويره الاخرى من بعد ما كطيب الخضرة مع البخار ما كتبانش. المهم جات مريقه زوينة خاثره خاثره وعلى مزيناتها. دابا غادي نسقي. غادي نسقي، كنت بغيت نقص منه مي غادي نخليه. باقي على الفرنسي. المهم غادي نسقي كيف ما كديروا نتوما صحاباتي، ونتلاقاو نقادو القصريه ونتلاقاو. شفتي باقا الكوكوط سخونة، انا غادي نحاول نهز بشوية الخضرة باش ما تدريش تفرتكش. المساند الرسمي الحار. مرحبا بك اختي. ايوا اختي اللي جات، اختي اللي كاينه خارج المغرب، اختي تجي وندير لك اختي احسن من هاد القصريه هادي. فين تبان هاد القصريه؟ واللي اختي كاينه هنا في المغرب ولا كاينه اختي في كازا، مرحبا بك اختي. شي نهار اختي ندير لك اختي جوج قصريات، وحده ليا انا وياك وحده للبنات. هما اللحيمات باقيين بعدا، اما الدجاج غيكون تفرتك اكيد، مازال شوية شاد في راسو. عاد فين وضرت الحار تاني، المهم هادي غنخليها هنا داينه. وضرت الحارة، البطاطا الحلوة كتجي كتحمق، ما نقولش لكم البطاطا الحلوة كيفاش كتجي في الكسكسو. المهم صاحبتي الخبر في راسك، ها هي كما هادي الفلفله الحارة تفرتكات. اختي مرحبا بك والف مرحبا اختي، مرحبا بك. واخا يبان لك هكاك ال couleur اختي، راه التليفون ما كيعطيش اللون الحقيقي، dommage. نوضي يا صباح وايه. هذا دابا غير مريقه في الجناب. بحال وقيله سكيتها عوجه، فعلا سكيت، كاينه واحد العوجيه ماشي مشكل، كلشي غادي يتقاد في الكرش، كلشي غادي يتقاد. ملي غير واحد كيجي يلقم القصريه تتقاد. خلي شوية. بسم الله بسم الله. هنا كنقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي، ومرحبا بكم صحاباتي المتتبعات ديالي. داكشي اختي من شغل يديك معلك ومذهب، الكسكسو جا واعر، فمرحبا بكم كاملين وسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. وهنا كنقول مرحبا بالمتتبعين ديالي كاملين. الكسكسو ما شهيتك فيه اختي، جا من شغل يديك، وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة. غادي نقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.